الاخوان، مرحبا بكم. اليوم غادي نناقشوا الاشارات الافقيه. هنا ملي كنسمع الاشارات الافقيه خصني نعرف راه هي اي اشاره مرسومه على الارض. هنا كنمشيو نشوفوا بان كاين تشوير طرقي اللي تيكون عندك الطريق ديالك على اليمين ديالك تيكون واحد الخط داير بحال ما هكا. الا كنا في الطريق الرئيسيه هذه دابا الطريق الرئيسيه، غنمشيو نناقشوا هذا الخط هذا اللي على اليمين. هذا الخط اللي على اليمين ديالنا تنعرفوا بانه تيحدد لينا مسافه الامان اللي تتكون بيننا وبين السياره اللي قدامنا، وكيحدد لينا واش عندنا الحق الوقوف والتوقف. هذا هو الدور ديالو هنا، باش تعرف بان مسافه الامان اللي بينك وبين العربه اللي قدامك واش كافيه ولا لا، وكتعرف بيه واش عندك الحق الوقوف والتوقف. غنمشيو نشوفوا مسافه الامان هي الاولى. دائما تنكون غادي سير السياره ديالي، ها هي دائما هذا الرمز راه هو المقود، هذا الرمز راه المرآة، راكم عارفين هذا الشيء. هنا كيبينوا لي العربه اللي قدامي وكيسولني على مسافه الامان واش كافيه نعم ولا لا. يعني في هذه الحاله كنمشي لهذا الخط هذا انا عارف فيه 20 متر، وهذا الخط هذا عارف فيه 20 متر، وهنا الفارق بيناتهم هو 4 امتار. هنا عارف شحال كاين بيني وبين السياره اللي كاينه هي 44، ولكن هو ما عطانيش السرعه باش غادي انا بالسير. انا عارف راسي الا كنت في الطريق الرئيسيه انا غادي بشحال 100. يعني في هذه الحاله هذه مسافه الامان واش كافيه ولا لا؟ ما كافياش. ولكن الا كنت غادي 60 كيلومتر في الساعه كافيه ولا ما كافياش؟ يعني كنقول لي راه كافيه في هذه الحاله هذه صافي، لان كنشدوا عشور السرعه وكنضربوا في السرعه. معروفه القاعده ديال مسافه الامان. غنمشيو نشوفوا الوقوف والتوقف واش يكون مسموح لك ملي تيكون الخط بحال هذه الطريقه متقطع. تيكون مسموح لك. امتى غادي يكون ممنوع لك الوقوف والتوقف؟ هو ملي تيكون متصل. هنا الا كان الخط متصل دابا خط واحد غادي ما عنديش الحق ندوز فوق منه باش نوقف ولا نتوقف. الا كان وسط المدينه خصني نعرف ثاني، راه غنولي عارف بان بيني وبين هذاك الخط ثاني تيكون بحال ما هكا، عاد تيكون الرصيف. الرصيف هو الطريطوار. هنا الا كان الخط بحال ما هاد الحاله هادي كنعرف راه ما عنديش الحق ندوز فوق منه باش نمشي لهذا المسلك. الا وليت في هذا المسلك راه خطا، خصني نعرف هذاك المسلك راه تيكون خاص يا اما بالعربات المجروره ولا بالخيول ولا بالحيوانات. المهم كنشوفوا البلاكه ديالهم دائما كاينه هنا وكيتسمى مسلك خاص. يمكن لي الوقوف هنا في هذا المكان، يمكن لي التوقف ما يمكنش. لا الوقوف لا يمكن لي السياقه هنا يقدر يبين لي غادي سيد هنا في هذه الوضعيه، تنولي نقول لي رانا في وضعيه خطا ما خصنيش نمشي في هذا المكان لانه مسلك خاص. هنا كيفرقوا بيني وبينه بالخط متصل. هل المسلك ديالي انا هو هذا كيما غنسول صافي. هنا هذا تشوير طرقي افقي. غنمشيو نشوفوا ثاني تشوير طرقي افقي اللي كيتعلق بالخط اللي تيكون الوسط في الطريق. حنا غنعاودو نرسمو باش نشوفو مزيان. هنا في هذه الحاله هذه الخط اللي تيكون الوسط فيه 5 الحالات. هنا غنمشيو نناقشوا هذه الحاله هذه اللي قدامنا، هي هذه غنبداو بها. هنا هذه الحاله اللي قدامنا الخط كيفاش داير الوسط متقطع دائما. الرمز ديال العربه ديالي هنا يمكن لي تيقول لك في السؤال تخطاه نعم لا هي ندوز فوق منه، يمكن لي ندوز فوق منه يا باش نتجاوز يا باش نغير اتجاه على اليسار، ما عنديش مشكل. هنا اذا كان متصل ها العربه ديالي ديما هنا يمكن لي ندوز فوق من هذا الخط هذا نعم لا ما يمكنش. ولكن واش كيمنع لك دابا الا بغينا نسولوك اش كيمنع لك الخط متصل وسط الطريق؟ التجاوز. تقدر تزيد تكمل لي تقول لي راه تيمنع لي حتى تغيير اتجاه
لان غيعطيك سؤال اش غيقول لك؟ غيبين لك ملتقى الطرق قدامك ويبين لك حتى شي بلاكه تقول لك ممنوع الدور على اليمين، وتيبين لك الخط الوسط في الطريق وتيقول واش يمكن لي نغير اتجاه على اليمين؟ اش تقول لي؟ لا. واش نغير اتجاه على اليسار؟ اش خصك تجاوب؟ يعني هنا تنعرف هذا الخط المتصل راه عنده القاعده ديالو، ممنوع التجاوز، ممنوع تغيير اتجاه على اليسار، ممنوع القيام بنصف دوره. هنا فهمت القواعد ديال الخط المتصل. غنمشيو نشوفوا الحاله اللي تيكون فيها الخط ثنائي على جوج. يعني هنا تنجيو نشوفوا هذا هو الاول، ها السياره ديالنا دائما هنايا، هنا تنشوفوا بان هذا الخط الوسطاني كاينين قدامي جوج. يمكن لي ندوز فوق من هذا الخط هذا دابا انا في هذه الحاله، نعم ولا لا؟ يمكن لي نتقطع لان اللي متقطع هو اللي من جهتي كيسمح لي بالتجاوز. هنا العكس، غنمشيو نحطوك ثاني السياره ديالك هنا ونسولوك يمكن لي نغير اتجاه على اليسار؟ نعم لا؟ ما يمكنش. يمكن لي التجاوز؟ نعم لا؟ ما يمكنش. يمكن لي القيام بالدوره؟ ما يمكنش. غنجيو للحاله الخامسه اللي تتبقى لنا لان شلنا الحالات بربعه. الحاله الخامسه هي تيكون الخط بدا تيقرب على بعضياته. هنا كنعرفوا بلي اشنو غادي يوقع، بلي راه باغي يولي متصل. يعني في هذه الحاله ملي بان لك الخط تيقرب بعد حدا بعضياته عرف راسو راه غادي يولي الخط متصل. يعني من الافضل نبقى في المسلك ديال اليمين، ما خصنيش نتجاوز. صافي مفهومين هاد الاشارات هنايا. غنمشيو نشوفوا الاشاره التكميليه اللي ديال الخط الاشاره الافقيه اللي ديال الخط الوقوف اللي تيكون عندنا في ملتقى الطرق. يقدر يكون ديال علامه قف، يقدر يكون ديال علامه اسمح بالمرور، يقدر يكون ديال اشاره ضوئيه. هنا غنمشيو نشوفوا بان نقدروا نصيبوا قدامنا واحد الخط تيكون داير بحال هكا، تكون قبل منه العلامه ديال قف. هنا إلا وصلنا لهاد العلامه، حنا وصلنا لعندها، من الواجب نوقف عند العلامه ولا حتى لعند الخط. هنا تنقولوا لي حتى لعند الخط اللي كنسميوه خط الوقوف تيكون داير بحال ما هكا. إلا كان الطريق عندها اتجاه واحد غادي يكون ساد الطريق كامله، ما غاديش يكون داير هنا، تيكون ساد الطريق كامله. هذه الطريق راه عندها غير اتجاه واحد ما كتجيبش. إلا كان عندنا الخط متقطع بحال ما هكا، خصنا نعرفوا بأن هذا تيكون مع علامة أسمح بالمرور. ملي كتوصل هاد العلامة بحال هكا عارفين شنو غنديرو، غادي نعطي حق الأسبقية اليمين واليسار. إلا دعات ضرورة عاد غادي نوقف. واش نوقف عند العلامة ولا حتى عند الخط؟ حتى عند الخط. مفهوم دابا هنايا؟ كاين عندنا الخط اللي تيكون مع الضواو، مع الإشارة الضوئية. يعني ملي تيكون عندك الضوء الأحمر تيكون عندك الوقوف إجباري. تيقدر يقول لك واش نوقف قبل الخط اللي قاطع الطريق ولا بعد الخط اللي قاطع الطريق. اشنو تنقولوا ليه؟ قبل الخط اللي قاطع الطريق، هذا هو خط الوقوف اللي تيكون مع الإشارة الضوئية. هنا دابا خصني نوقف ملي يكون عندي الضوء. واش نوقف قبل الخط ولا بعد الخط؟ قبل الخط ماشي بعد منه، لأن إلا كنتي غيولي عندك ممر راجلين، هو هذا غيكون قدامك، هذا هو ممر الراجلين، تا هو إشارة أفقية. دابا هنا في هذه الحالة هذه تنوليو نعرفوا القاعدة ديال ممر الراجلين اشنو تتقول لنا. القاعدة ديال ممر الراجلين هو أنه خصك إلا السيد الراجل عنده الشروط ديالو، إلا السيد دخل الممر خصك تعطيه الحق الأسبقية. ولكن في الحالة اللي تيكون عندك حتى الضوء الخضر راه هو عنده الضوء ديالو تا هو شاعل ليه الأحمر باش يوقف. إلا كان عندك انت الضوء الأحمر راه هو شاعل ليه الخضر باش يدوز. صافي هذه هي القاعدة ديال ممر الراجلين. وتا هو هذا الممر الراجل خص تعرف بأن ممنوع فيه الوقوف والتوقف، ما خصكش تبلاصي فيه. هنا غنمشيو نشوفوا الإشارة التكميلية اللي تتكون عندنا، الإشارة الأفقية اللي تتكون عندنا في خارج المدينة على شكل أسهم الانحياز، أو لا داخل المدينة ما عندناش مشكل. هنا خصنا غير نعرفوا بأن هادو كيتسموا أسهم الانحياز، أسهم
الانحياز. هادو كيعلموا على ان التجاوز غادي يصبح ممنوع. من الافضل شد اليمين ديالي، يعني هنا الا كنت غادي سايق وبان لي هاد السهم هذا قدامي خاصني نبقى في اليمين ديالي، ما خصنيش نتجاوز. ولكن الا كنت خرجت مضول وبانوا لي الاسهم قدامي، هنا في هاد الحاله خصني نكمل التجاوز ديالي. انا غنعاود هاد القاعده، الا كنت شاد اليمين ديالي وبانوا لي الاسهم حتى بانوا لي قدامي، يعني في هاد الحاله ما خصنيش نتجاوز. ولكن الا تخرجت عاد بان لي السهم، اش غندير؟ غنكمل التجاوز ديالي ونشد اليمين ديالي. صافي مفهومين؟ هنا خصنا نفرقوا ما بين الاسهم ديال الانحياز اللي تيكونوا داويين معنا مع الاسهم ديال الانحياز اللي تيكونوا داويين مع الاتجاه المعاكس. الاتجاه المعاكس هو اللي تيكون جاي قبالتك. هنا تيكونوا مقلوبين الاسهم، تتولي تشوف الاسهم دايرين بحال هاد الطريقه هادي، وانت هذا هو المسلك ديالك راك غادي هنا. يعني هنا ديما الرمز ديال السياره ديالك الا بانوك الاسهم راه ولاو تيبانو قدامك، يعني في هاد الحاله اش خصك دير انت؟ تشد اليمين ديالك، راك شاد اليمين ديالك. ولكن الا بغا ندور ما عنديش مشكل. يعني هنا يقدر يطرح لي سؤال يقول لي واش يمكن لي نتجاوز وتكون قدامي السياره؟ ما عنديش مشكل. خاصني نشوف قدامي الرؤيه شنو واقع، ونشوف في المرايه اللي يكون شي واحد جاي مضولني. هادو الحالات اللي يقدروا يمنعوك من التجاوز. صافي، يعني هادو واش كنسميهم اسهم الانحياز. كاين اللي تيكونوا داويين معايا وكاين اللي داويين مع الاتجاه المعاكس. كاينين عندنا اسهم ملتقى الطرق، هذا هو الفرق اللي غادي يكون عندي ما بين ثاني اسهم الانحياز والاسهم اللي تيكونوا في ملتقى الطرق اللي كنسميهم اسهم تغيير اتجاه ولا اسهم الانتقاء. ما عندناش مشكل، خصنا غير نعرفوا اشنو تيقولوا لك دير. هنا في هذه الحاله هذه دائما هما تيديكلاريو لك عليهم قبل ما توصل لملتقى الطرق. تيقدر يحطوا لك السهم قدامك بحال ما هكا، تنولي نعرف راه خصني نتابع السير لقدام، ما بقاش عندي الحق باش نغير الاتجاه لا على اليمين لا على اليسار. الا جا السهم داير بحال ما هكا، هنا خصني نعرف بان راه عندي الاختيار ما بين نكمل السير لقدام وما بين نغير الاتجاه على اليسار. الا جا السهم داير بحال ما هكا، خصني نعرف بان راه عندي الحق يا نتابع السير قدام يا ندور على اليمين. ما عنديش مشكل ما بين هذا وهذا. شنو الفرق؟ هو السؤال تيحط لك هذه بحال ما هكا الوضعيه وتيقول لك من الواجب عليا نغير الاتجاه على اليمين. باش غنجاوبو؟ بالله راه باقي عندي الحق نزيد لقدام. تيحط لك ثاني هذه الوضعيه وتيقول لك انا مجبر باش ندور على اليسار. واش خصني نقول ليه؟ لا، باقي عندي الحق نزيد لقدام. هنا اللي تيكون مجبر عليك لان كاين غير سهم واحد. هنا غادي يحطوا لنا ثاني السهم اللي تيطلب منك غير باش تغير الاتجاه على اليمين فقط. هنا دابا اللي مجبر باش نغير الاتجاه على اليمين. صافي، هنا يقدروا يحطوا لنا ثاني السهم اللي تيكون قدامنا بهذه الطريقه هذه. خصني نعرف بانه مجبر باش نغير الاتجاه على اليسار. هذا هو الفرق في الاسهم. دابا الا كنت هنا ديما هذا هو الرمز ديال السياره ديالك. يمكن لي نتابع السير قدام، نعم لا. تيحطوا لكم الطوموبيل غادي لقدام، باش هذاك غير فخ. فهمت؟ تيقول لك من الواجب عليا نتبع هذه السياره. شنو خصني نقول؟ لا، راه خصني نتبع الاتجاه. يعني هاد الاسهم هما اللي داويين معايا انا. صافي، هنا غنمشيو نشوفوا واحد الحاله اللي كتسمح لك تحول من مسلك لمسلك. غتمشي تشوف دابا هاد الوضعيه اللي غتكون قدامك دابا باش تفكر اشنو دير الا جاك شي سؤال تيكون عنده علاقه بتغيير الاتجاه وكاين التشوير الافقي في الارض. هنا تيكون الخط متقطع الوسط، هنا تيكون السهم قدامي بحال هكا وبحال هكا، وهنا هذا المسلك هذا تا هو فيه السهم بحال هكا وبحال هكا. انا هنايا كاين طوموبيل قدامي، الا بغيت نخرج ندور من حقي ولا لا؟ من حقي نقوم بعمليه التجاوز. علاش؟ لان الخط كيدير تقطع والمسلك باقي غادي نيشان. ولكن الا ولا السهم داير بحال هكا وقال لك واش يمكن لي نخرج نتجاوز هذه السياره، يعني في هذه الحاله الا خرجت اش خاصني ندير؟ خاصني ندور على اليسار. هنا تنكونوا فهمنا الاسهم ديال الاتجاه اللي تيكونوا في ملتقى الطرق، وفي نفس الوقت فهمنا الاشارات الافقيه. السلام عليكم.